يا السلام الله. عليكم ورحمة الله سيدنا الفاضل العزيز المحترم. عليكم السلام، حياكم الله سيد عدنان. صلي على محمد وآل محمد. أحسنت، اللهم صل على محمد وآل محمد كما سيد صليت وباركت وترحمت وتحننت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وآل محمد. حياك الله سيد عدنان. أنا موالي من مصر وصديق معك على الصفحة. أحببت أن أسلم عليكم. أنا أحب شعب العراق. اللهم صل على محمد. أهلا ومرحبا سيدنا الفاضل بك وبمصر الحبيبة. حياك الله سيد عدنان. عندنا واحد وهابي في المسجد، خلى الإمام يصلي وطعن الإمام، قتله. نعم. وهابي جعل الإمام بيصلي وطعن الإمام في المسجد فقتله. شفت إجرام الوهابية؟ لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وإنا لله. سيد عدنان يعني، بس الحمد لله الناس مسكوه، يعني مسكوا هذا الرجل. أولا هذا قتل مظلوما وهو في محراب صلاته، ارفع صوت وهو شوية يا شيخ عدنان مستشعر. لأن صوتك بعيد. قتل مظلوما، الله أكبر. أولا هذا قتل مظلوما قتل وهو متقرب إلى الله سبحانه وتعالى وفي متقرب. صلاته. فهذا الرجل هنيئا له، الله لأنه عندما قتل وهو ملتجئ إلى الله، وهو الله أكبر. متقرب إلى الله، الله أكبر. وهو نيته مع الله سبحانه واللي قتله وتعالى. دوت يا سيد عدنان زنديق. هسه على كل حال ال- اللي جاي بيقول. انت عارف سيد عدنان، تعرف مين دوت، من هذا الرجل ولا ما سمعت؟ المقتول لا، هذا الرجل الرجل المقتول هو شهيد المحراب عمر بن الخطاب، واللي قتله الزنديق الملعون أبو لؤلؤة المجوسي الإرهابي. فأول إرهاب حصل في تاريخ الإسلام في مسجد هو من قبل الملعون الزنديق أبو لؤلؤة المجوسي. قتل عمر بن الخطاب. وشكرا لك أنك قلت هنيئا لعمر. أولا توقف أقوم أقف يعني. خلاص يا شيخ عدنان، توقف. لا شكرا. تستخدم المكر. لا ده مش فخر يا سيد عدنان، ده فخ. وبعدين عشان أول شيء أنا أبين للجميع اللي بيستمع لك الآن لأنك أول شيء أنت سويت الآن استخدمت يجب إيه؟ عليك أن تذكر اسم كان عليك اللي بالبداية اللي ذكرت الاسم، فذكرت الاسم بالنهاية، وهذا نوع من أنواع المكر. لا، علشان أنا ذكرت الاسم في النهاية عشان قلبك مليء بالحقد والكراهية والبغض لأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. فحبيت أضرب لك مثال يا سيد عدنان، مثال واقعي، لأن أنت الآن في بث مباشر يستمع إليك المئات. سكر الخط. الله أكبر. عرفتم؟ هنيئا له، قتل مظلوما وكان متقربا إلى الله تبارك وتعالى، والذي قتله هذا إنسان فاسق. هنيئا له. أما قتله كيت وكيت وكيت. فطلع اما الموضوع طلع اللي قتل عمر بن الخطاب شهيد المحراب قتلوا سيدكم ابو لؤلؤ المجوسي. توقف توقف توقف. كنت عليك ان تبلغني باسم عمر الاول. قلوب مليئه بالحقد على صحابه رسول الله صلى الله عليه وسلم، قلوب مليئه بالكراهيه والبغض لاصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. فمن اجل ذلك بنضرب لكم الامثله. هكذا يتم نصب الفخاخ لسادات ومعمم الاماميه الاثني عشريه.